حبيبتي، ومرحبا بكم في وصفة جديدة على قناة لبنى شانيل. وصفة اليوم وصفة متميزة، وصفة الفطيرة المالحة بالعجينة القطنية. بقاو معايا نتعرفوا على المقادير. حبيبتي، بالنسبة للمقادير اللي غنحتاجو اليوم، غادي نحتاجو ان شاء الله بحول الله وقوته البصل اللي خلطته مع الكرات مع لي زيشالوت. خديت حبة بصل وحدة. عندي الدجاج، صدر الدجاج البلون بولي. عندي القرعه محكوكه او الكوسه كوجيت غابي. عندي الفلفله مقطعه صغيره، الفلفل الالوان هذا اللي كيكون تريو، بوفر تريو. عندي الجزر محكوك، لي كاروت غابي فريزو عادي. عندي لي زيبينار سبانخ، زيت زيتون وزيت نباتيه، ويل دوليف والويل فيجيتال. بالنسبه للتوابل لي زيبيس غادي نحتاج البابريكا، الفلفل الاحمر، الفلفل الاسود، البزار، الكركم او الخرقوم البلدي، الملح، الزنجبيل، سكينجبير، جنجومبر، الكورياندر مولو، القزبر ناشف او كارم مطحون، و بودره ثوم او بودر داي ولا ثوم غبره. ما غاداش ننسى العجينه القطنيه اللي عجنتها وخليتها كترتاح. بين ما طيبت الوصفه ديالي ونبداو ان شاء الله نشكلو في الفطيره ديالنا او في الكعكه ديالنا. نبداو على بركه الله. الزيت ديالنا هو الاول، غنضيفوا ليه الزيت. كاين قطرات ديال الماء هنايا، داكشي كتسمعوا طرطق شويه. زيت نباتيه وزيت زيتون. من بعد غنضيفوا ليه البصل، غادي نخليوه يهبط شويه، البصل ديالنا يهبط. ومن بعد نضيفوا ليه القطع ديال الدجاج ديالنا، لي مورسو دو بولي. On va les rajouter après en attendant que les ail ديالي les oignons ديالي pardon soient un petit peu dorés. وبطبيعه الحال باش البصل ديالنا ينزل بسرعه كنديروا عليه شويه تاع الملحه، من هذوك الكونتيتي ديال الملحه اللي عندنا، من الكميه ديال الملحه اللي عندنا. يعني هذه طريقه او استيوس البصل باش ينزل لكم بسرعه. نخليوه ان شاء الله يهبط، ما ياخذش الوقت بزاف، يعني ما بين 2 دقائق و3 ما ياخذش وقت بزاف. ونتلاقاو ان شاء الله لتسميه الوصفه. حبيباتي، البصل ديالي هبط، غادي نضيف عليه دابا الدجاج ديالي، قطع ديال الدجاج، صدر الدجاج. فوالا، نقليهم شويه فيه. الدجاج ماشي بحال الكفته اللي موالفه كندير العناصر كلها مره واحده. الدجاج خصو يتقلى شويه باش كيجي فيه داك المذاق مع البصله، كيجي فيه داك المذاق رائع. اما بالنسبه للكفته عرفتوها بان الكفته باللحم المفروم دغيا كيتحل وكيتبنن، يعني ما عندوش، ما كياخذش مجهود بزاف، ماشي بحال الدجاج. نخليه ان شاء الله نزيد شويه في الغاز، البوطاغاز، ونخليه يتقلى شويه باش نضيف الخضر ديالي اللي ما غياخدوش عفوا الوقت بزاف، لانهم ديجا محكوكين صغار، يعني ديجا غابي. والتوابل ان شاء الله نخليهم يتقلاو، نكملوا الوصفه ان شاء الله. البلون بولي ديالي او صدر الدجاج ديالي ها هو طاب كما كتشوفوا، تقلى مزيان. غادي نبدا ان شاء الله نضيف الخضر والتوابل بحول الله وقوته. ما كياخذوش الوقت بزاف لان كلشي مقطع صغير. الفلفله، القرعه ديالي، الجزر، هادو كيكونوا محكوكين، الوقت قصير اللي كياخذوا. لي زيبينار او السبانخ اللي عرفتوني ديما كنستعملهم انا، الخضر عزيزين عليا على وليداتي بطبيعه الحال. كاع الحاجه اللي ما يقدروش ياكلوها ليا بوحدها في طويجنات ولا في ديكغاطان، كنحاول نديرها لداخل، نعمر بها، نديرها في لافارس كتجي حسن. التوابل ديالي كاملين نديرهم ان شاء الله. وبطبيعه الحال في صندوق الوصف غادي تلقاو جميع المقادير مكتوبه. فوالا، نخلطوا كل شيء يتنسم ليا الكل ان شاء الله.
ندوزو باش نصيبو الفطيره ديالنا ان شاء الله، اللي نتمنى تنال الاستحسان ديالكم. نخلي كلشي يتنسم بحال هكذايا. غنزيد على الغاز ديالي، ما غياخدش وقت بزاف، يعني هذه المده اللي طاب ليا فيها البصله والدجاج ما كاملاش 10 دقائق. كلشي يتنسم ان شاء الله، ما غناخدش وقت بزاف، يعني تقريبا 5 دقائق ما كاملاش، وندوزو نخليوها تبرد ومن بعد ندوزو للتعمار ديال الفطيره ديالنا. نبدا على بركه الله. العجينه ديالي، العجينه القطنيه غادي تلقاوها ان شاء الله في الرابط لتحت. بالنسبه للسيدات اللي ما شافوش الوصفه ديالي ديال العجينه القطنيه اللي صايبت بها المحنشات، ان شاء الله تلقاوها في الرابط وتكون مفيده لكم. فوالا غادا نحاول نسرحها دابا بالدلاك. باش ما نساوش كما كنقول ديما، ما نساوش بان عجينه المعجنات وفيها الخميره، نحاولوا نخليوها رقيقه، ما نديروهاش غليظه بزاف. يلا بالشكل ما كتلصقش، ما تخافوش منها. نديرها على هذا الشكل الطولي. فوالا غادي نجي لهذا الجانب هذا وغادي نقطع. عندكم الاختيار، اللي عنده هذه يستعملها، اللي عنده الموس يستعملو، ما كاين حتى شي مشكل. غادي نقطعوا غير الوسط، ما نحاولوش نوصلوا الجوانب بهذه الطريقه هذه. نكمل على هذه الطريقه هذه. بالنسبه للسمك ديال الخطوط كيرجع لكم، اللي بغى يديرهم رقاق يديرهم بين وحده وحده، واللي بغى يديرهم اعراض يديرهم، يعني كيرجع لكم على حسب كيفاش غادي يمكن لكم تضبطوا العجين ديالكم. فوالا غدا ندير هذا النصف على هذا، يعني قلت لكم نوصلوا قبل من النصف، واخا تستقبل لكم ماشي مشكله، يعني هنايا لا يضر في الامر شيء. هنايا ما يمكنش لينا نلوحوها ولا نحبسو، بالعكس لان جات لداخل بهذا الشكل هذا. ناخذ الحشو ديالنا، الحشوه ديالنا نديروها في الوسط هكذا. نتمنى يكون الثانيه شكل ثاني واضح. هذا الشكل هذا نعمروها مزيان. من بعد غنجيبو هاد الطريف هذا نديروه يعني على شكل مثلث هنايا، نضبطوه هنايا، نحاولوا نسدوها مزيان باش ما تخرجش لينا من هنا. وهاد الثاني نجيبوه هنايا نضبطو مزيان. ما غاداش نقول لكم قطعوه، لا، نهزو الفطيره ديالنا ونديروها في الطبق ثاني بهذا الشكل. قطعتها بهذه الطريقه. غادا غادا نثني هاد الطريف على هذا بهذا الشكل هذا. هنايا غادا نجيب الحشوه ديالي نحطها في الوسط. ما غاداش نقول لكم على شكل مثلث لان ما غتضبطش على شكل مثلث وخا تبقاو تضاربوا معاها. المعقول هو اللي يتقال. حنا غنجيو نحطوا الحشو ديالنا وبيدينا اللي غادي نديروا داك الشكل. غير المهم عندنا بان الحشو يكون في الفطيره كامله، في المورقه كامله. فوالا غادي نجيب هاد الشكل هادي نجيبو هنا بهذا الشكل، نضغط على هذا الكوان هذا باش ما يخرجش ليا منه الحشو ديالي. والطرف الثاني بطبيعه الحال اللي غادي نسدو به يجي هنايا.
ماشي مشكله هاد لتحت الا ما كانش مقاد، لان غيكون لتحت، يعني ماشي غير نضبطو ونسدو باش ما يخرجش لينا. هذا هي اهم شيء، اهم حاجه، اهم شيء. ونقلبوها للحصول على هذا الشكل هذا باش غادي نكملوا البلا ديالنا كامل. ما نساوش بان فيها الخميره، يعني ما نتعطلوش بزاف. هي من الاحسن كتعاود تخمر مره ثانيه، ولكن ما نخليوهاش تخمر بزاف عاوتاني، حيت الا خمرات بزاف غادا تقلب لينا. غادا نكمل العجينه اللي بقات ليا ونتلاقاو ان شاء الله قبل ما ندخل الفرن. حبيباتي حتى وجدت الفطيره ديالي كامله، يعني جات على هذا الشكل هذا، غتبدا تخمر وغتبدا كتنفخ. البيض ديالي غنزيد فيه قطرات ديال الصوجه، غير شويه ما نكثروش لانها كتطلق كتولي ليكيد، يعني غادا ندير غير شويه غير باش نسمو ونهرس هذاك لوغو ديال البيض والصوجه. هاد لاصوص الصوجه كتعطي واحد المذاق هائل، فوالا كتعطي واحد المذاق هائل هكذا الحاجه اللي كندهنوا بها فاش كتكون مالحه. غادا ندهن المملحات ديالي او الفطيره ديالي بهذا الشكل هذا كامل، وتزيين بطبيعه الحال كيرجع لكل سيده. بالنسبه لهذا الوسط غندير فيه شويه ديال بذور ديال لي غران سيزام او الزنجلان، حبه سمسم هذا الابيض، باش يلا فاش كيدخل الفرن كيولي داك اللون ديالو الذهبي. غناخذ شويه ديال السالوج عفوا، هو اللي غنزين به شويه الجوانب، ما نحاولش نكثر بزاف، يعني غير الجانب. اشاك فوا كنقول لكم ما نحاولش نكثر بزاف، ولكن انا كنكثر. مزيان وليداتنا والعائله ديالنا تولف بان ناكلوا هاد الزريرعات، هاد البذور مزيانين للصحه ديالنا. وكنغتنموا الفرصه في هذا الشهر الفضيل، كنكونوا صايمين، يعني هذه هي الوقت اللي الواحد كيبدا كياكل. فوالا وغادي ناخذ غير شويه ديال بذور الشيا، عرفتوني كيعجبوني بزاف بذور الشيا. هذا الشكل ديالها على حسب الاذواق، انا عرفتوني ما عنديش بزاف مع التزيين. مساله اذواق هكذا. بذور الشيا كتعجبني بزاف. على هذا غندخل الفطيره ديالي للفرن ان شاء الله على درجه حراره ديال 180 درجه. غادي نشعل عليها الفوق والتحت باش طيب ليا. المده تقريبا كتراوح ما بين 15 دقيقه حتى ل 25 دقيقه ان شاء الله، على حسب الفرن ديال كل سيده طبيعه الحال. وبالنسبه لطريقه الطهي كل سيده كتعرف الفران ديالها، غنزيد ناكد عليها. كل سيده كتعرف الفران ديالها، كتعرف كيفاش كطهي فيه، كتعرف درجه الحراره. ان شاء الله ندخلها الفرن ونتلاقاو باش نشوفوها من بعد ان شاء الله في طبق التقديم اخر ايطاب. بقاو معايا حبيباتي. كما كتشوفوا الفطيره ديالي صارت جاهزه الحمد لله. لاصوص صوجا اللي درتها مع البيض كتعطي واحد اللون رائع وهائل للفطيره. ان شاء الله تجربوها وتنال الاستحسان ديالكم. على هذا غادي نقول لكم كنبغيكم، كنحماق عليكم، ا تري بيانتو.